السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبيباتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير على خير وبصحة وعافية يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. إن شاء الله اليوم جيتكم فيديو جديد إن شاء الله يعني يعجبكم وإن شاء الله تستفادوا منه. وطبعا قبل ما نكمل نتمنى من كل وحدة فيكم تدير لي جيم وتدخل القناة وتشترك فيها ليصلها كل جديد إن شاء الله. وثانيا نرحب بكل وحدة دخلت القناة واشتركت فيها ونقولها هذه راهي قناتك وهذا راه بيتك، وإن شاء الله تلقاي فيه كل الفائدة والمتعة يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. ولو كان تستفادي من أي حاجة يعني ولو كان بسيطة يعني هذه تعتبر سعادة لي يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اليوم إن شاء الله والمهم بإذن الله أنا جبت لكم هذه الوصفة اللي هي يعني أنا بكل صدق وبكل صراحة أني سمعتها على الدكتور محمد الفايد الله يذكره بالخير، راهو عالم جليل يعني في علم التغذية، واللي حبيتوا تتبعوه يعني أنا استفدت منه بزاف ونعتبره أب غالي. وهذا الوصفة أنايا قبل ما نديرها لكم قبل ما يعني نقول لكم عليها وكامل يعني راني جربتها وكانت فيها فائدة عظيمة، ونتمنى يعني ان شاء الله كل وحده تديرها في بيتها وتحطها في جهه هكذا، وكل ما تكون عندها مشكل تستعملها. وطبعا انا راني رايحه نقول لكم على المشكل والفايده تاع هذا الوصفه. المهم نجيبوا ان شاء الله باذن الله نجيبوا قبل ما نحكي لكم يعني على الوصفات وكيفاه نديروها وكامل، نحكي لكم باللي هذه الوصفه راهي مليحه بزاف للكحبه. الكحبة هذه اللي راهي كتلة الناس الكل، كي الكبار كي الصغار يعني الأطفال سورتو الولاد، يعني سورتو الولاد في الليل هكذا يباتوا يكحبوا، ودائما الكحبة تجي في الليل والأم تسوفري والولاد يسوفريو ومساكن يضلوا يروحوا جايين رايحين جايين على الطبة وعلى الصيدلية وكامل، ويجيبوا ساشية تاع دواء والدواء هذاك ما ينفع والو. وانا شيء انا اللي راني نقول بلي الدواء ما ينفعش، الناس الكل راهي تشكي، الناس كامل راهم يشكيو ويقولوا رانا نشربوا في الدواء والدواء راه ما دارنا والو. صافي حنايا واش نوليو نديرو؟ نوليو للوصفات الطبيعيه اللي كانوا يديروها لنا ماتنا بكري، وكانت يعني سبحان الله يعني مفيده ولا ما ضرتناش، يعني لما كيما حنا نقولوا ما نفعتناش ماهيش راح تضرنا. وطبعا كما قلت لكم هذا الوصفه راهي للسعال راهي للكحبه، اللي بغات ديرها وتجربها ديرها وما تخافش منها، راهي ما عندها يعني ما تاثر لا على الصغار لا على الكبار غير بالحاجه الايجابيه. وانا هذا الوصفه والله درتها يعني لبني وحكمته كما يقولوا الكحبه، وبصح هكذاك وشرى الدواء وكلا وكامل، بصح ما دارت له ما الدواء هذاك ما دار له والو. نهار درت له الوصفه هذه سبحان الله يعني بشوي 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 حتى راحت له، يشرب كل يوم وكامل حتى راحت له. صافي انا حبيت ننفعكم بها وعن تجربه. المهم ما نطولش عليكم ونبداو بالمقادير. المقادير هي جيبي انتي عندك جيبي الثوم، تحبي هذا تحبي هذا، وانا ليه جبتهم في زوج لاخطراكش دائما تقولوا الابيض ولا الاحمر وينه المليح هذا ولا هذا، هما ثوم المليح في زوج، تحبي ديري الاحمر ديري، تحبي ديري الابيض ديري. المهم تجيبي الثوم طبعا وتقشريه كما قشرته انا هنايا، هاكي تشوفي فيه ها مقشر هنايا، ومن بعد ترابيه كما قلت لكم، بعد ترابيه كما راه هكذا رابيه كامل هكذا خضر. ومن بعد تكملي الطريقه الاخرى انك ديريه هنايا في بلاره، الثوم هذاك اللي رابيتيه كامل ديريه هنا في بلاره كما راني دايرته وانا هنايا. انا طبعا راني دايره هنايا كميه من الزيت وكميه من الثوم، دايرتها على جال السعال يعني دايرتها هنا درتها يعني من قبل. طبعا تحكمي الثوم هذاك هاهو اللي رابيتيه هنايا وتفرغيه داخل البلاره هذه، وتكبي عليه زيت الزيتون، ها فيه زيت الزيتون تكبي زيت الزيتون تكبيه هنايا كما قلت لك انا راني درت من قبل كنت دايره بلاره ودايره فيها الثوم، بصح هنايا على جالكم الثوم برك اللي راني صورت فرغت الثوم وزيدي فرغي هنا زيت الزيتون وخليها هكذا تقعد لك. حركي طبعا الثوم هذاك وحركي الزيت هكذا طبعا، وقفلي البلاره تاعك كما راكي تشوفي فيها هكذا، اقفليها وحطيها في بلاصه لمده يوم ولا يومين.
كما قلت لك طبعا هذاك الثوم والزيت حطيه وجديه انت. طبعا انا هنا يعني دايره كميه قليله برك، تحبي ديري كميه كبيره ديري كميه كبيره. عمري هذه البلاره بالزيت خليها لمده يوم ولا يومين، ومن بعد جيبيها وصفيها من الثوم هذاك، تولي لك شغل سيرو شربيه لولادك ولا ليك ولا لزوجك ولا لاي واحد يسعل ولا يكحب كل ليله مغرفه كيما هذه. كيما هذه هكا مغرفه تاع الحليب هذه هكا، شربيها لهم من الليل لليل هكا. نعت لك بالتفاصيل باش ما تقعديش تقولي ليه وكيفاه. مغرفه كيما هذه من الليل لليل تعودوا رايحين يرقدوا، خاصه للولاد الصغار. شوفوا والله العظيم 3 ايام 4 ايام تلقاي الكحبه هذيك راحت وصدورهم كامل صفاو. والله غير ان شاء الله يعني تدعيوا لي دعوه الخير ان شاء الله وتترحموا عليا وتقولوا يعني الحمد لله ان درنا هذا الوصفه. المهم هذه هي الوصفه تاعنا تاع اليوم اللي هي عباره عن زيت زيتون وثوم مرحي، وان شاء الله يا ربي تعجبكم وان شاء الله ديروها وما تنساوش ديروها وجربوها وان شاء الله تلقاو فيها منفعه كبيره. وطبعا شاركوا هذه الوصفه مع صحاباتكم وكامل باش يعني لما يسمى ما عجبتكش انتيا بالك تعجب واحد اخرين. ومهم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.